كامل، سلمي عليها وعلى جميع اهل الجزائر، كلهم عاراتنا اهل الجزائر. الله يسلمك. نعزكم بالله، تفضلي. رأيت أن الله يسلمك، رأيت أنه أنا ووالدتي عملنا عمرة، لكن لم أرى التفاصيل. ثم رأيت جارنا اسمه محمد، قال لي تعالي أريك شيئا. فنظرت وراء سلة خضراء، ورأيت صورة الحرم المكي وفيها نجمة وهلال باللون الذهبي، وكان صوت قرآن أو آذان، فانبهرت وبدأت أبكي من روعة المنظر. انت توصف الحج، يعني صاحبة الحلم هي توصف الحج بكل تفاصيله، من زيارة النبي محمد، طبعا النبي محمد، من الأذان، من الدعاء، من كل شيء. فهنا الحلم قد يدل على أمر من أمرين، إذا كانت هي أدت فريضة العمرة أو الحج، العمرة أو فريضة الحج من قبل، فهذا معناته أن البنت هذه في دعوة دعتها سوف تستجاب. وإذا كانت ناوية تقوم في هاي الفريضة اللي هي الحج، فإن شاء الله تدعينا لأنها سوف تتم. تدعي لي أنا ومصعب والسيد والدكتور أشرف العسال والجماعة اللي معنا كلهم، وإن شاء الله تكون دعواتها مستجابة، لأن الله سبحانه وتعالى بشرها بأنه سوف يستقبلها من ضمن القادمين، والله أعلم. بارك الله فيك يا أخوي. إن شاء الله. ادعمونا في الصفحات، خلكم على نفس الدعم.